جرحك من مصابه اللي صابك بالقلب اللي كان صابه شو ذنبك تحملي تقل الخطية وشو ذنبه شعبك يصمد عذابه نزف يا شام قلبك من عذابه شو ذنبك تحلي وزر الخطية وشو ذنبه شعبك يصمد عذابه إذا الإجرام تتعيش القضية قضية مين مس الله أخطابه وإذا الإصرار تيفلوا البقية ما رح يبقى حدا مغلوق بابه وين الشام وين المزهرية قتلها الخوف لبسها تيابه وين الشام أرض العبقرية ونزار اللي صرخ منها كتابه وين أمي حلب ولاد إنك وتواريخ العروبة وين غابوا وأبريشي وعريضة والبقية اللي حملوا يا حكام البلاد الأجنبية اقتلونا وما حدا منا تهابوا خبز عصر المروءة اليعربية صرنا نموت تيعيش المعظم ومن دماتنا يعبي جيابه وين الشام وين المزهرية أكلها الخوف لبسها تيابه وين الشام وين العبقرية ونزار اللي صلخ منها كتابه وين ابني حلب ولا تقي وتواريخ العروبة وين غابوا وأبو ريشي وعريضة اللي حملوا المجد تيعلي اعتابه يا حكام البلاد الاجنبية اقتلونا وما حدا منا تهابه خلص عصر المروءة اليعربية صرنا نموت تيعيش المعظم ومن دماتنا يعبي جيابه يا زجل
اللي عجبنا. بفضل ابطال في عندهم تفاني، فرق من كل هالعالم غلبنا، وب14 من تشرين تاني ان شاء الله من قطر يرجع لعنا بحق الفوز كاسح قرنا. بوطننا عالم الفوتبول جبنا، ولدعم المنتخب ابطال جبنا. يا سيد هاشم اللي انتباني مسيرة منتخبنا اللي عجبنا، بفضل الأبطال في عندهم تفاني، فرق من كل هالعالم غلبنا، وب14 من تشرين تاني ان شاء الله من قطر يرجع لعنا محقق فوز كاسح منتخبنا. من الشحرور شوق الشعر نابع، هو المؤسس وكان المتابع. من الشحرور شوق الشعر نابع، هو المؤسس وكان المتابع. عمل من أربع الشوق بنضاله، الشوق أربعة أخذت الطابع. من الشحرور شوق الشعر نابع، هو نسس وكان المتابع. بني من أربعة الجوم بنضال، والشوق أربعة أخذت الطابع. دخل مازن على الشعر ومجاله، وبقي في آخر الجوقات طابع، وبقي بآخر صفوف الجوم طابع. شوقة الحمدان حاله خامس مش أصيل من التوابع. حصل هل كان ما خاطر عباله، بعد سنتين من عد الأصابع. رغم ضعفه قلة احتماله، استغل غياب غيره وصار رابع. إذا المركز بيعبر عن أفعاله، لازم يدفشوا مازن تحدى بجوه يصير يا سادس يا سادس. ما فيكي اهد المثلك اخطي، لانه المثلك بيوقع بوهلي. انا الاحراج عم يعتب عليك، تتهرب بالسلم بعطيك مهلي. اهلي شوف اهلي وهالقضية بتخلي الحرب ما تكون سهلة. ما فيكي تشنشك هلا عدي
شعر يا مازن ندهلي جيت على اللقا ماشي عمهلي ما بدي يوه للمثلك اخطي لأنه المثلك بيوقع بوهلي أنا الإعراج عم يعتب عليك تتهرب بالسلم بعطي مهلي أهلي الشوف أهلي وهالقضية بتخلي الحرب ما تكون سهلة ما في تشت شك هلا عدي العالم رح تفكرني شبهلي وما فيني اقتلك بكفوف تنكي وما فيني اقتلك بهالعشقي بخجل من الشوف اللي تحبه بخجل حط عيني بعين اهلي الشاعر قد ما يجرب يبين ما بيوصل لحصري رغم أسري الشاعر قد ما يجرب يبين ما بيوصل لحصري رغم أسري بعضهم تحت حصري بشكل بين وبعض استلق وتعلق على حصري اجاني اليوم هالشاعر اللين تيشمخ كل شعر وحد عصري أنا سودلي بليل شتي وغيوم سودي الشعر خرطشني عم سودي بليل شتي وغيوم سودي وطردش على خدي نقط الهام وخلي شفاف تبوس بخدي والزور شاعر على المجد مقدام وشرب لرفيقي وشاعر الإلهام تلاتي إجوا بأفكار محتدي